السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة ميمو سيستم تكنولوجي. إن شاء الله النهاردة هنكمل في دورة ال Object Oriented Programming in PHP، وأخيرا هندخل على ال Classes وال Objects، الجزئية اللي احنا كنا مستنينها في الكورس ده. بس أنا مبسوط جدا بأننا خلصنا جزئية كبيرة جدا في ال Functions، بحيث إن هي هتساعدنا بشكل كبير في كتابة الميثودز، لان احنا اتعرفنا على تقريبا معظم انواع الفانكشن اللي احنا ممكن تقابلنا. ندخل في الموضوع على طول، وهو الكلاسز. ايه هو كلاس؟ الكلاس هو عبارة عن blueprint for object or instance. يعني ايه blueprint for object؟ بمعنى ان هو مجرد تخطيط جواه مكونات. المكونات دي بنستخدمها عن طريق الاوبجكت. المكونات دي الموجودة جوه الكلاس بتكون عبارة عن ايه؟ عن fields and member methods. الفيلدز هي عبارة عن الخصائص الموجودة في الكلاس، و member methods هي السلوكيات اللي جوه الكلاس. بمعنى لو انا دلوقتي عندي يوزر ده عنده خصائص معينة، شبه ليه اسم دي خاصية، ليه باسورد دي خاصية، ليه ايميل دي كمان خاصية. بيعمل عندي registration على الموقع بتاعي، فده كده يبقى سلوك. في سلوك تاني اسمه لوجن، في سلوك تالت اسمه edit. تمام؟ فاذا السلوكيات هي العمليات اللي هو بيعملها اليوزر عندي على الموقع. اما الخصائص فهي الخصائص الموجوده لليوزر او اللي بيتميز بها اليوزر. ازاي نكتب اساسا الكلاس عشان نكتب جواه المكونات بتاعتنا؟ اول حاجه كلمه كلاس اللي هي كلاس كيورد الموجوده عندنا في لغه البي اتش بي. نكتب كده كلاس، بعدين نكتب اسم الكلاس. مثلا عاوزين يكون اسم الكلاس يوزر. دايما انا بكتب اسم الكلاس اول حرف فيه كابيتال. بعدين بنعمل البلوك اللي هو خاص مثلا بالكلاس، اللي هو شبيه بالبلوك اللي هو خاص مثلا باف ستيتمنت، بوايل ستيتمنت. هنا بقى بنعرف الفيلدز والممبر ميثود. الفيلدز طيب بتتكتب ازاي؟ بتتكتب شبه المتغيرات. في ناس ساعات بتقول عليها الفيلدز هي المتغيرات الخاصة بالكلاسز. هو ده مش شيء علمي قوي يعني، لان ليها access modifiers وليها ممكن تكون static ممكن تكون non static، فممكن نقول عليها مؤقتا ان هي متغيرات خاصة كلاس عشان نعرف انها بتتكتب شبه المتغير، بس ليها اشكال تانية. مثلا انا هكتب نيم، بس انا كده هنا انا لما كنت بكتب متغير كان بيقول لي ان هو كده صح يعني على طول. مثلا هنا لو كتبنا متغير مفيش اي ايرور طلع لي. اما هنا ليه في ايرور طلع لي؟ هو هنا بيلزمني بحاجه. المتغير بتاع الكلاس ده انت عاوزه بابليك ولا برايفت ولا بروتكتد ولا فاينل، ولا انت عاوزه ايه بالظبط؟ طب هو ايه الرصه اللي انت رصتها لي دي؟ انا مش فاهم منها اي حاجه. في حاجه اسمها اكسس موديفاير، لسه هناخدها قدام لما يجي الفيديو بتاعها هنتكلم فيها بالتفصيل الممل، بس هناخد منها جزئيه واحده بس، وهي البابليك. بابليك معناها ان الفيلد ده متاح للاستخدام في اي مكان داخل الكلاس وخارج الكلاس. بمعنى لو انت كده رحت تنشر حاجة على الفيسبوك، لما بتنشرها ساعات بيديلك 3 اوبشنز، يا اما تنشرها للعامة، يا اما تنشرها للاصدقاء، يا اما تنشرها لنفسك بس. فهو بابليك وكأنك بتنشرها للعامة. تمام؟ تعالى نعمل متغير تاني او فيلد تاني بابليك برضو، ونسميه باسورد. كفاية 2 فيلد دلوقتي. ازاي نكتب بقى member method؟ اول حاجة نكتب function ونديها اسم login، وكأنها function عادية خالص. هي في الحالة دي اسمها method، وهنفهم يعني ايه ليه اسمها method دلوقتي. مثلا بكل بساطة هنقول echo welcome you are logged بالشكل ده. طيب احنا كده عملنا user class في 2 فيلد وواحدة ميثود. ازاي استخدم الحاجات دي؟ قبل ما ندخل على الاستخدام بتاع classes، تعالوا نشوف ايه اللي بيحصل ورا الكواليس زي ما بيقولوا behind scene للكلاسز دي. واحنا جينا هنا وقلنا print r لليوزر.
تعالى كده نعمل run. طيب هي كانت المشكلة بتاعتي ان انا ما كتبتش كلمة new عشان اخد instance من user. هو مش هي دي الطريقة المتعارف عليها يعني، بس انا كتبتها كشيء من الاختصار. تعالى نشوف كده user object فيه name وفيه password. تعالى نشوف ازاي ناخد object من اليوزر كلاس. اول حاجة هنكتب مثلا user1 وكأننا بنكتب متغير عادي جدا بيساوي new اليوزر بتاعنا اللي هو كلاس وسيمي كولن. تعالى نشوف ايه اللي حصل لليوزر 1 ده. نعمل run. طبعا لنا نفس القيمة. هل ده استخدام الاوبجكت؟ لا طبعا، هو انا بوريك ايه اللي بيحصل بس لو انت جيت تبعت الاوبجكت ذات نفسه. طب تعالى كده نستخدم حاجة جوه الاوبجكت ده. لو قلنا مثلا يوزر عشان نستخدم حاجة مثلا من الفيلدز دي، مثلا عشان ندخله النيم بتاعه، لازم اول حاجة نأكسسه عن طريق الارو بالشكل ده نيم. بعدين نديله قيمة مثلا محمود، وعايزين كمان نديله باسورد. نكتب ارو الباسورد بتاعته 1 2 3 4 5 6 اي باسورد. تعالى نشوف هيطلع ايه. ما عملتش print or run. شايفين ايه اللي حصل تاني؟ user object قال لي النيم بيساوي محمود او في بداخله قيمة محمود، والباسورد بداخله القيمة دي. تعالوا كده لو احنا استخدمنا مثلا اللوجن نعمل رن تاني، زي ما انتوا شايفين الميثود اللي هي اسمها لوجن اشتغلت وقالت welcome you are logged in. طب عشان يكون more readable اكتر من كده احنا ممكن نعمل شيء ظريف شوية. ناخد اللوجن دي نخليها print وناخد print r. معلش كان بس الغلط عندي ان انا بعت كذا بارامتر ل print r. اما دلوقتي بالشكل ده user object طبعا زي ما احنا شفنا اول مرة، وطبعا لنا الكلام ما هو موجود في الميثود بتاعتنا. ده بالنسبة لاستخدام classes عن طريق الاوبجكت. قدرنا ان احنا نعمل object بالشكل ده user1 equal new user اللي هو class. بعدين بدأنا ان احنا نقول user1 arrow name equal محمود مثلا او اي اسم تاني انت عاوزه. بعدين عملنا set برضو للباسورد، وكمان استدعينا الميثود اللي هي اسمها لوجن. جميل جدا. ده بالنسبة ل user 1. هل ينفع لنا اخد يوزر تاني اوبجكت تاني؟ تمام ينفع اهو، زي ما انا كاتب user 2 equal new user، بس هنا ضفت له قوسين. القوسين دول ممكن تضيفهم او ممكن تشيلهم، بس في حالة ان انت عامل حاجة اسمها constructor. الكونستراكتور ده لازم تضيف له parameter معين، يعني مثلا اسم بالشكل ده. لو احنا عملنا run welcome you are login. طيب انا عاوز اعمل print out ل username. طبيعة الحال هو طبعا مش هيطبع حاجة لان انا ما ضفتلهوش الاسم بالشكل ده. هو طبعا الكلام ده ممكن يشتغل لو انت عامل constructor، بس انت عشان مش عامل constructor هنا فلازم تضيف اليوزر نيم بنفسك. مروان معلش عشان كان في غلطة عندي.
user 2. تمام، هنا برضو user 2 عشان يبدأ اللي هو يطبع. قال لي اهو احمد. طيب احنا لغاية كده قدرنا ان احنا نستخدم الكلاسز، قدرنا ان احنا نعرف بيتكون من ايه وايه لازمته. هو عبارة عن ترتيب للكود بتاعك بتستخدمه عن طريق الاوبجكتس او الانستنس، الاتنين ليهم نفس المعنى البرمجي. بتبدأ ان انت تستخدمه عن طريق ان انت بتكتب متغير عادي جدا، بس بتعمل assignment للمتغير ده بشكل اللي هو يكون new، وتكتب اسم الكلاس بتاعك. ممكن تحط له البيرنسيز دول او ممكن ما تحطش القوسين دول. في حالة ان انت عامل كونستراكتور لازم ان انت تكون حاطط القوسين دول. لو انت مش عامل كونستراكتور شبه ما انا عامل كده ممكن انك تكون مش حاططهم. وكده نكون خلصنا المحاضرة النهاردة. ان شاء الله المرة الجاية هنتكلم عن الكلاسز بشكل موسع اكتر، هنتعرف على حاجات كتيرة جدا تابعة للفيلدز والميثودز، وكمان هنعمل اول خطوة في المشروع بتاعنا اللي هو validation project. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. اشكركم على المتابعة وسلام.